بالنسبة للحلقة التاسعة خاصة من شارع الكفاح لرئيس الجمهورية فؤاد معصوم وياني. ليش ما توقع الكتاب عيني مال الاعدام؟ ما ذول الدكاترة والطيارين ادري ولد اختك وياهم، هم كلهم مرابين. من جبتهم؟ من الجامع عمي. توقع مال مسرحية، عندنا مسرحية عمي هنا بالعراق عمي. لا ما عندنا قابلية. كفيلك علي بن ابي طالب افخخ روحي وجه عليك وخرب روحه لابوك بعد. دوق على الكتاب مقابله كم طفر ماما جلال طفر. يعني شنو القضاة مالنا ما تفتهم؟ انت تفتهم لو بنتك بالنسبة ل 13 مليون وبالنسبة ل 100 مليون ويوميتك 100 ما تستحي تحل تربط انت راسك عينا تخمة خيرنا كافي تاخذ دقلات بالمكتب والتبريد والميوزة مالتكم. والله العظيم عيب. شنو تضحك علينا انت؟ من انت؟ مو عيب. انا جاسم الحاجي هادي العامري.